No camera خو، no camera too please. كلب. اليوم مرحبا بكم الناس الكل، معكم عثمان، فيديو جديد. اليوم فيديو باش نمشيو نطبوا الدار هذه، دار يحكوا عليها في الحومه هذه، حي الازدهار. الدار هذه قال لك مسكونة، يقولوا اللي فما رجل وامرأة توفاو، فما غادي فما راجل وبنت ومرته توفاو في الدار هذه. معنا صاحبنا محمد زيوة، معناها صور صور صحيح. نشوفوا الدار هذه مع بعضنا، عسل من غير ما نطولوا عليكم، let's go. شنو تحب تقول؟ هي رمضان و coupe du monde، ايش تقول هاي؟ تونس تربح صاحبي، تحب تقول تونس تربح. شكون باش يربح؟ الترجي. يلا موضوع الشارع يا guide touristique. لا نسمع قناة العالم. فين نسمع؟ غدوة 9. خلينا نخدموا على رواحنا. هيا خلينا نخلصوا، هيا هيا فيها شباب هذه الدار، معناها كيما تحبوا اللي تعملوا طلة، يعني اعمل طلة صاحبي. يعني هذه الدار امس قيس صورت القاعدة. لا كيما نشوف من هكا اللي يدخل للدار باش يموت، يعني اللي يدخل الدار هذه باش يموت، يعني نكتشفوا فيها أول مرة معناها. الدار يدي لحم. قول نضربوا شنو سكر فمك خلينا نختم. ايه نجي ندخلوا من هكا احنا كيف. السلام عليكم. ثبت يمين يسار شكل الكورنر، معناها كما تشوفوا يعملوا سلاطة من هكا، فما ريحة طبيعة، فما دود من هكا تجي يعني تعمل نظرة صديقي أو مرة، معناها تحب حكاية أو مرة نحكيها في الكلية نتاعكم هاي let's go let's go، نجيب لنا المثل بس. غادي مسكر، غادي مسكر، نكتب طايح من هكا شوي ونكتب. خزيوة وينه؟ زيوة يشوف يشوف ولد الحرام، ريت ولد الحرام يشوف منيش أولاد ولد الكلبة، حسوا بالله طايح. حلو بيع شباب، معناها كيما شفتوا الدار على الحيط، اما باش نمشيو تو وسط الدار green screen، معناها كيما تشوف شباب. المهم تو باش نمشيو نهبطوا وسط الدار، معناها شفنا الدار ما لقينا فيها شيء، غادي مكتوبة ولاد الحومه، واني كيما تشوف تو نمشيو وسط الدار وبعد كي نطلع فوق الدار. محفره. والله فما مطر في البلاصة هذه بركي. اللي البيت اللي مات فيها، هذه البيت اللي يقولوا عليها واحد فيها الولد والطفله والمراة، لا قال كتبوا الباب من غادي وتسكرت عليهم، معناها بالعمليات نتاع الغاز هذه. من هكا وفما وسط تحت الدار زي وخاي رايح من هكا حكاية ميته الله اعلم شنو. المهم اجي شنو غادي شوف من هناك فاش فما فاش كنز شوف عليه ربي ماني مليونير. تعرف شو تلقى؟ تلقى ربيع بودن ويفهم باقي واحد. هذه قطوسة الأولى، هذيك القطوسة الثانية. وهذيك أنا في ال sachet زاد خيتها. يا أخي جايبين في sachet كيك. ما عندي نزح. هذه الأولى، هذيك الأولى. أخي ناسيين جيوغرافيك تسافر تصموت OK. ليه خاطر بالحق اللي القطوسة الأخرى تحت. الحيوان طب لنا كيموت، معناها كيما تقول هذه الأولى والثانية وهذه الثالثة، وما غادي الرابعة والخامسة. فما كعبة وهي لنا زاد عشرين sachet. sachet كله يحطوهم في sachet يسكروا بينهم ويجيبوهم. تو أنت قلت أي حيوان يدخل لنا يموت، إيه ولا؟ معناها أنت باش تموت OK. فما حفرة عندنا غادي نقد. باش نفكر اقسم بالله واحدة قطوسة بيضاء صغيرة برك. شبيع من هكا ذي حفره الاولى. عش لوي يحفر لويهم يعني. ما هو الواه شنو؟ كنز ولا كنز تصب بكش يا خويا حفروا بضوافرهم لين توفير. باهي هذيك الحفرة الاولى وهذه الحفرة الثانية ما كملوهاش الحفرة هذيك. فما غادي يبير الله اعلم شنو. بسم الله بسم الله بسم الله. تعالوا يعني نكملوا معناها من غاديك وبعدين كان نمشيو نشوفوا فطرنا ونروحوا. بالراس نزرع في وجهك في باهي شباب باي برا توكلوا على ربي. باهي اسمع غاديك هو انا البير كنا غاديك. وين لا ولا بالرسم من غاديك هو انا من البير من غاديك. نجربوا ندخلوا ما كيفية. For you guys. اها والله الباب مفتش والله. ليش بتعمل الزوم؟ كيف الباب مش تحسه محلول منه هكا. هو الباب في تركينه من هذيك. الباب حسير وغادي تحسه محلول مفشش والله. بيع الاولاد مازلنا ندور في الدار بتاعك. كان عجبك الفيديو ما تنساش تعمل like partage مع اصحابك. الاولاد عزمي ها اي الاولاد عزمي يعني جاي طلع زبي تو طلع زبي تو ما عادش زبي حتى فيديو ندير طلع زبي. كيف باش نطلع انا؟ كيف هبطت انت اصلا؟ طحت ما نعرفش كيفاش قاعد لنا انا. اسمعني هاي لي وليك ربي جد اسمع يمشي يا تيدي يا تيدي ضربتني تجبد معي شدني انت. هاي ما نعرفوش ولا لا. فيسع اي صحيت اقعد العب ما لعبتش من زي ينقص شوية. شدك الفرزاز ودار عليا. هذه تعرف شنو مش حاطط من اول فيديو. ليه فما واحدة لقطة عايد فيها زب. ابرد شو نحن كاو غادي بعد كيف نعم تو دز الشيطان تو يشتغل. ابرد تصوروا نحن ماشيين ولا ايه؟ نصوروا في الشباك يا بالضبط الشباك. فاهم؟ عندك فلاش؟ عندك فلاش؟ عندك فلاش ولا ايه؟ صح ما مريش كم كلوزا. ما كليب بالطبيعة. انا قلت لك عثمان ما عادش تعرف نبات هذا. مرة شنو تحسين. لا مسكين اول زي هو اللي جاب لنا طيب الشيطان اللي يعطي القدرة في النبي. ما طلعناش صح. صح. هذه دار الشباب. الله يوصل ده. ايه ولا يعيب احد. نص الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنساوش تعملوا طلع على اصحابنا عمر ومحمد زي معنا الاخ هذا. عمر انت توري وجهك عمر مش لازم مش لازم عمر. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اكو like و share و subscribe كان انك جديد and peace وبالسلامه. كيفاش يا بابا؟ ضربين ضرب وين ابر share share subscribe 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 subscribe.